عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى لكم الاخوان هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف كتشوفوا الدراري، دابا كنتواجد في واحد السوق هنا في برشلونه. غادي نديرو دويره الاخوان، فيه ال fruta بزاف، فيه جميع الفواكه الاخوان الجافه هنا كيتباعوا، العواصر، اللحم الحلو، كلشي كاين هنايا الدراري. هذه هي البلاصة الدراري فين كاين هذا السوق هذا. Mercat la Boqueria. اول حاجة الدراري غادي نبداو بها هي ال dessert. تبارك الله الانواع ال dessert هنايا. Hola, hola, tropicales. هنا عاوتاني الاخوان الفواكه الجافه. You want something? Gracias. Gracias. وهنا الاخوان عاوتاني كيتباعوا la glace، la glace كيتباع هنايا انواع. ندورو هاد الجهة الاخوان ديال العطريه. هنا الاخوان كاين الزعفران، الزعفران كيتباع شي 65 الاورو 10 غرام. الزعفران الدراري هنايا انواع. هنا عاود الاخوان العطريه. هنا عاود الدراري انواع الشوكولات. وهادشي اللي كاين الاخوان غادي تشوفوا معايا كلشي الاخوان في هذا السوق هذا كاين في الرامبلا كاتالونيا. نشارك معكم الاخوان كلشي هنايا، هادشي كيتباع هنايا. هنا عاود الدراري كاين العواصر. وهاد الجهة عاود الاخوان، هاد الجهة هادي كاينين العواصر. الانواع ديال العواصر الدراري كيتباعوا هنايا في هذا السوق. وهنا عاود الدراري العسل، هنا عاود كيتباع العسل. العسل الاخوان 950 غرام دايرة 17.90 اورو. والفواكه الجافه عاود الدراري، pistache، كلشي مخلط. الكركاع الدراري داير هنايا 2 اورو، 2.69 اورو 100 غرام. اللوز. دابا الاخوان غادي ندورو الجهة فين كيتباع الحوت. هنا الاخوان ال marché ديال الحوت. Tal. Gracias. هنا الاخوان كيف كتشوفوا الانواع ديال الحوت هنايا. وهنا الاخوان كيف كتشوفوا ال gamba دايرة هنايا 18 الاورو، الكويت دايرة 15. الانواع ديال الحوت الدراري كل سميتو الثمن ديالو، كل واحد الثمن ديالو. Voilà 100 الاورو. هنا عاود الاخوان 17.90 اورو، هنا عاود 10.90 اورو. وهنا عاود الدراري خلاص الحمد لله حلوفه الدراري كيف كتشوفوا هو هذا. هما راه كيديروا ليه شي حاجة الاخوان كيولي فحال القديد. المهم الاخوان غادي نزيد ندور هنايا نصور لكم الاخوان داكشي اللي كاين هنا الاخوان في هاد الجهة هادي. وهنا عاود الدراري كاينه مجزرة، الدجاج داير شي 5.90 اورو الكيلو. هنا هذا الدجاج الاخوان ديال العبار. وهنا عاود اللحمة الدراري داير 9.50 اورو الكيلو. هادشي في ال centre د برشلونه، ال centre برشلونه كيكون شوية الغلا الدراري. المهم الاخوان الاثمنه ديال اللحم كيف كتشوفوا. كتشوفوا الدراري، اللحم اللي هنايا راه ماشي حلال، يعني ديال النصارى ماشي حلال، ولكن اللي كيتباع في المجزرات ديال المغاربة كيقولوا حلال وما نعرف. المهم كيديو التقليد ديالهم الدراري، شي كيقول لك كاين الحلال في اسبانيا، شي كيقول لك ما كاينش الحلال، ما نعرف. وهنا الاخوان كلشي كيتباع هنا في هذا ال marché هذا، اي حاجه، الفواكه الجافه، ال dessert، الخضره، اللحم، اي حاجه، عطريه، كلشي الاخوان كيتباع هنايا. دابا راني نستهوى ثاني الجهة اخرى، وين هاد الجهة الاخوان، هاد الجهة الاخوان خاويه، كاينين المحلات هنايا ولكن سادين، ماشي بزاف دابا هنايا.